نتلاقاو في une nouvelle vidéo. غنوريكم طريقة تحضير لي غوفر. دونك هنايا درت لكم دو زيدي لي غوفر كراميل بور صالي و لي غوفر au chocolat. Alors pour la pâte à gaufre خاصنا جوج ديال الخمارات، ساشي ديال السكر فاني، 3 د البيضات، لا فارين، معلقة بومبي ديال لا كريم باتيسير، شوية ديال الزبدة 50 غرام مذوبة، جوج ديال معالق ديال السكر، قبيصة د الملحة و 200 مليلتر ديال الحليب. دونك دابا غنخلطو قاع المكونات الناشفين. غنبداو بلا فارين و بلا كريم باتيسير فواحد لو بول. غنزيدو لا بانسي ديال لو سيل، لي دو كويير ديال السكر. هنايا درت لو سكر كاسوناد ولا يعني لو سكر بغان، هذاك السكر الاسمر. ممكن لكم ديروا حتى لو سكر العادي. دابا كنزيدو سكر فاني هي تقطعات لي، وكنزيدو الخمارات باردون بجوج ديال الخمارات. كندوزهم في لاباسوار دغيا باش كيحيدوا داك لي غرومون اللي كيقدروا يتكونوا فيهم. فوالا من بعد غادي نفصلو داك 3 ديال البيضات، غنديرو الصفر فوق داكشي والبيض فواحد لو بول ابار. من بعد كنبداو نحركو الصفر ديال البيض مع داكشي، وكنزيدو الحليب شويه بشويه على يد ديال هذاك الفوي. تنبقاو نحركوه دوسمون. نزيدو الحليب انكور حتى تسالى داك 200 مليلتر، وغترجع لنا يعني لاباط شويه جاريه. فوالا دابا غنمونطيو هادوك لي بلان لي بقاو لنا اون نيج. داك البيض ديال البيض غنطلعوه بهاد لو باتور الكتريك، غنبقاو معاه غير بشويه حتى يطلع لينا. فوالا منين توصلوا لهاد المرحله هادي صافي طفيو لو باتور، كيكون طلع لنا البيض ديال البيض. غنزيدوه دوسمون فوق هذاك الخليط ديالنا اللي خليناه يرتاح شويه. دونك تنزيدو شويه بشويه وكنحركوه من لو با لو او، بحال اللي كيما كتشوفوا من التحت للفوق باش ما كنكاسيوش داك البيض، تيبقى هكاك. صافي كنكملوا داك العمليه، ومن بعد غنزيدو الزبده على داكشي، وحتى هي غادي نحركو او ميم طون حنا كنرادين البال باش ما نهرسوش داك البيض ديال البيض. صافي دابا كنغطيو داكشي ديالنا وكنخليوه يرتاح. دونك انا غطيته بواحد لو فيلم اليمونطير، ما ندخلو لا للثلاجه لا والو، نخليوه يرتاح. دابا غندوزو للكراميل بيغ صالي. هاي خصنا لا كريم فريش، كاس ديال السكر و ان مورسو د الزبده و اون بانسي دو سال. كنجبدو مقيله كنديرو فيها لو سكر، كنشتتو بحال هكا عليها كامله، وكنخليوه يذوب غير بشويه عليه، ولا غمويو غير بشويه داك السكر بشي معلقه ديال الخشب ولا شي باطوني ديال الخشب. بقاو تحركوا غير بشويه. دونك انا حتى كيذوب كيذوب كاريمون داك السكر، عاد كنزيدو لو مورسو ديال الزبده وكنحركو. دونك هنايا ما كنحبسوش من التحرك في هذه المرحله هذه، فريمون خاصنا نبقاو كنحركو ولو فو يكون دو، يعني العافيه تكون مهيله بزاف باش ما يتحرقناش ويولي لنا مر، ما يبقاش الكراميل المذاق ديالو حلو. دابا غنزيدو لا كويير ديال لا كريم فريش، غندير جوج بحال هاد التقاده هادي، وانا كنحرك بيان سور، وغنزيد الملحه في التالي. دابا كنديرو الزبده في هذيك لا ماشين ديالنا، كنديروها دابور تسخن
ومن بعد كنديرو الزبده مزيان بالفورشات من لي دو كوتي، من الفوق ومن التحت، باش ما تلصقناش داك، باش ما تلصقش لاباط عليها. فوالا، et après غنزيدو الخليط هكا. دوك كنزيدوه تما نعمرو كاع داك ما يبقاش كاع الفراغ. نسدو عليها. دابا نوريكم طريقه التقديم. دونك واحد ليدي تري سامبل، كنشدو اون فورشيت كنحطوها وهادي نبودريوها بهاد الكاكاو. دونك هنايا الغطار بيض، داكشي علاش درت الكاكاو. كون كان عندي الغطار اللون ديالو مغلوق مثلا في الكحل ولا في شي لون مغلوق، غادي ندير لو سكر كلاصي ولا شي حاجه. فوالا دونك كيجي المنظر ديالها مزيان تمام. وهنا خرجنا لا غوف وكنديروا عليها لو شوكولا من الفوق. دونك درتو هنايا بواحد لا فورشيت باش كيجيو هادوك لي تري فين بزاف، هكا كيجي المنظر ديالهم حسن وكيجيو عليها كامله. دونك فوالا، دونك هادي الطريقه. شوفوا لا فورشيت كي كندير لها، سي تري سامبل. وهادو ديال الكراميل بيغ صالي، دونك كيجي رائع بزاف هذاك لاصوص. فريمون خاصكم تجربوها، كتجي لذيذه. داك لو ميلونج ديال الملحه مع السكر تيجي رائع بزاف. فوالا دونك نتمنى تجربوا هاد لا ريسيت. يا بيانتو ان شاء الله.